بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا واعف الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين
صدق الله العلي العظيم.